السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم فيديو جديد من محل مريم هلال. كيف كتشوفوا معايا عنوان الفيديو باين من اللبسه، عباءة الادوار، واخيرا خدمناها لكم البنات باللوينات ما شاء الله. بالنسبة لهاد العباية كتجي رائعة ما شاء الله، كلشي كيبغيها، حيت فايتك تخدمتها وخدمتها وعاودت خدمتها ومازال كلشي كيسول عليها. داكشي علاش لبيت لكم الطلب. كيف كتشوفوا معايا العباءة كتجي على هاد الشكل، شوفوا معايا la coupe كيفاش دايرة، الكلوشه البنات والثوبه البنات، ثوب ريحانة كريب مستورده ديال مصر، شي حاجة غزاله. الحزام البنات بغيتو ديروه بغيتو تستغناو عليه. هنا كنوريكم الكلوش. بالنسبة لهذا الموديل البنات فيه جوج ديال les tailles، كاينه la taille صغيرة اللي كتلبس ال M وال L، و la taille كبيرة اللي كتلبس ال XL وال double XL. كنتي قصيرة وضعيفه تاخدي la taille صغيرة، كنتي طويلة وعامره تاخدي la taille الكبيرة. ودابا ندوزو نشوفوا لهذا الجمال ما شاء الله. كيف كتشوفوا معايا البيج جا غزال مع الكراميل. بالنسبة لهذا النقاب اللي كيسولوا عليه، هذا نقاب الحياء بالشال ديالو، ثوب مستورد، شي حاجة زوينة، متوفر حتى هو في المحل. والعباءه كيف كتشوفوا معايا، الحزام كيف ديما تقدروا ديروه تقدروا تستغناو عليه. كيف كندير انا كنخليه غير ديكور. شوفوا معايا هاد الشال، هذا نقاب الحياء، كيجي شال زائد نقاب. وبالنسبة لهاد اللون هذا البنات، هذا ال rose saumon اولا ال rose crevette، كيجي غزال ما شاء الله، جاء مع. وبالنسبة للبنات اللي كيلبسوا الحجاب، راه كاين حجاب simple وكاين حجاب مزركش 40 درهم. بالنسبة لهذا اللون البنات، هذا الياجوري راه مغلوق على كيف كتشوف في الصورة. الصراحة الكاميرا ديما كتظلم هذا اللون، ما عرفتش علاش. المهم راه غزال في الحقيقة، الناس اللي خداو من عندنا راه غيعرفوا كيف كتشوفوا معايا. المهم البنات بالنسبة للثمن ديال هاد الكسوة دايرة 230 درهم. الناس اللي كيسولوا على المحل فين كاين، المحل كاين في مدينة المحمدية، وكنديروا التوصيل لجميع المدن. يكفي انكم تسكرينيو الموديل اللي بغيتو وتواصلوا معنا في الواتساب. مرحبا والف الف.